But maybe I should get some rest. 'Cause I've been out here working all damn day. Blueberries and butterflies, the pretty things that greet my eyes. When you call and I say I'm on my way. You and me belong together like cold iced tea and warm weather, where we lay out late underneath the pines and we Hello، ان شاء الله تكونوا كامل بخير على خير. انتم تشوفوا la vidéo تاعي تاع اليوم. Donc اليوم جيتكم ب vlog جديد وهو vlog اخر يوم مدرسه، وغنوريكم روتيني للتحضير الامتحانات. المهم برك حبيت نوريكم في البداية هذا ال pique-nique شباب اللي درت انا واختي وشوية من صحاباتنا، درنا هكاك pique-nique، خرجنا للحديقه، جا شباب كما راكم تشوفوا. هذا ماشي pique-nique تاع l'école، mais حبيت هكا نصور لكم ذا الفيديو. Where are you? It's you in my eye. Snapping 3, 4, don't need you here anymore. Get out of my eyes. 'Cause I'm out now. I'm writing a song. So this is the last one. How many last songs are left? I'm losing count. Since June 22nd, my heart's been on fire. I've been spending my nights in the rain trying to put it out. So I'm snapping 1, 2. Where are you? You're still in my eye. Snapping 3, 4, don't need you here anymore. But maybe I should get some rest. 'Cause I've been out here working all damn day. Blueberries and butterflies, the pretty things that greet my eyes. When you call and I say I'm on my way. You and me belong together like cold iced tea and warm weather, where we lay out late underneath the pines and you and me belong together all the time. Oh, whoa. Spilling wine and homemade drinks, we throw a cheers, the worries sink. Damn it, it's so good to be alive. We know that we don't got much, but then again, it's just enough to always find a way for a good time. You and me belong together like cold iced tea and warm weather, where we lay out late underneath the pines and we still have fun when the sun won't shine. You and me belong together. This love is all we need. Oh, we've got so much. You and me, oh, you and me belong together like cold ice. Bon، بالنسبة للروتين لتحضير الاختبارات، طبعا كما على بالكم كان عندنا اسبوع كامل باش نحضروا ونقراو تاع ال bac blanc، mais صراحة انا ما بديتش بكري. I think وقيل بديت الاثنين ولا الحد هاك. المهم بديت اول حاجة بتلخيص اجتماعيات وبديت نحفظها، و bien sûr راجعت رياضيات parce que كان فيها بزاف ديال افكار. Okay، اليوم اثنين واليوم décidit نبدا نقرا. صراحة عندي بزاف ديال المهام، خاصني نديرهم، وخاصة المواد تاع الفهم رياضيات وفيزياء، parce que ناقصه فيهم بزاف، هم اللي هردوني تقريبا الفصل الثاني. Okay، اول حاجة غادي نبدا بها دوكا راح نحفظ شريعة. عندي بربع دروس صراحة، قلت نبدا بزوج دروس نكملهم و الدرس اللي بقاو ونخليهم من بعد. الأمنيات، وربنا قال ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون ولم يقل. بما كنتم تأملون. وتذكر دائما، التعب يزول وينسى، والنتائج تدوم وتبقى. بقدر الكد تكتسب المعالي، ومن طلب العلا سهر الليالي، ومن طلب العلا من غير كد أضاع العمر في طلب المحال. لكل نتيجة ثمن، والمستعد للدفع مستحق للرفع بعد عون الله وتوفيقه. بدلت البلاصة تاعي تاع القراية، رحت للصاله. قلت كيما هاك باش ما نكرهش، لانه انا ما كي نكره من القراية نبدل البلاصة. ودوكا راح نبدا نحفظ الدرس هذايا. Bon، انا من الصباح وانا نقول غادي نحفظ غادي نحفظ، ما حفظتش، mais c'est bon، دوك لازم نحفظ. دوكي حاليا الليل، بعد ما كملت كامل المهام تاعي. Bon، تقريبا حليت كامل to do list à part واحدة ما حليتش، هذه تاع l'anglais. المهم دوك راح نكتب to do list تاعي تاع غدوه. Bon، عندي بزاف ديال المهام parce que retard، طولت ما بديت، donc نحاول نقرا شوي، دراسة مكثفه. انا عندي رياضيات وفيزياء ناقصه فيهم بزاف بزاف، donc غدوه حبيت انه نركز على الرياضيات والفيزياء ونراجع ثاني علوم. وبالنسبة لمواد الحفظ حبيت نخليهم الجمعة والسبت، ودوك نلهجو بالمواد تاع الفهم، المواد الاساسية. Okay، دوكي بعد ما كملت، اول حاجة نخمل هذه الفوضى اللي راكم تشوفوا فيها، ومن بعد راح نرتاح شوية parce que عييت، c'est bon، خلاص غادي ندي راحة. Okay guys، هذه هي la fin تاع la vidéo. ان شاء الله يكون عجبكم هذا ال vlog. على بالي بلي ال vlog ماشي طويل، mais ان شاء الله باذن الله نعوضكم فيديوهات اخرى، و bye bye.